يعني السلام عليكم، في انتظار أنه يدخلوا إخوان. دونك اليوم إن شاء الله غادي يكون عندنا لو لايف على ليزماك، لانستيتيو سوبيريور اليوم إن شاء الله غادي يكون عندنا ليزماك مع الطالبة لبنى. السلام عليكم. السلام عليكم كي سفيان، دايرة؟ لاباس بخير. مزيان، الله يبارك فيك، الله يحفظك. حنا اليوم بعدا كنقولك شكرا على قبول الدعوة أنك تحضري معنا في هذا اللايف هذا اللي غادي ندوي فيه على ليزماك. يعني غادي نشرحوا للناس اكثر يعني الشروط ديال الولوج، شنو هو المعهد، شنو كتقراو فيه، كيفاش ممكن انهم يدفعوا ليه. فكنقول للناس اللي كيشوفوا دابا يبارطاجيو هذا اللايف هذا باش يدخلوا عندنا الناس وتكون الاستفاده لكل شيء. بعدا كنقول شكرا، وقدمي لنا عفوا. بعدا راسك يعرفوك الناس شكون معنا اليوم. السلام عليكم. كما كتعرفوا أنا طبيبة في المعهد العالي لمهن السمع البصري والسينما بالرباط. عندي السنة الثانية تخصص صورة. متشرفين لبنى. دونك باش نبداو ان شاء الله في اللايف ديالنا، اول حاجه بغيناك تعرفينا شويه، تقربينا شويه من المعهد وتقولي لنا شنو هو المعهد، شنو كتقراو فيه. بالنسبة للمعهد ديالنا فاحنا كنقراو مهن. فكما كتشوفوا من السميه ديالو اصلا هو المعهد العالي لمهن السمع البصري والسينما. يعني الهدف من التكوين ديالنا هو اننا كنقراو مهن اولا كما كنقولوا حرفه. يعني فاش كتكون كتقرا في المعهد وكتكون كتخرج واحد الحرفه في يديك، واحد المهنه، يا اما حرفه في التصوير، يا اما في تقنيات الصوت، يا اما في تقنيات الاخراج. المهم في الهدف من هذا المعهد هو انك تكون عندك واحد الحرفه كتقنها. دونك نتوما في المعهد يعني اي حاجه كتخص داكشي ما وراء الكاميرا، يعني كنشوفوا على انه كيشمل الانتاج او الصناعه ديال الافلام ديال المسلسلات. فانتوما داخل المعهد ديال ليزماك، يعني نتوما كتخرج واحد المجموعه ديال الناس اللي هما تقنيين في الصوره او في الصوت، سواء لي بيرشمان سواء ديال المونتاج. فيعني هادشي عندكم انتريسون. وي بيان سور، هو اصلا الدومين كامل تري انتريسون. فيه بزاف ديال لي برونش، كاين بزاف ديال الشعب اللي هما فيهم استفاده كبيره، بحال الشعب ديال الاخراج، الانتاج، الصوره، الصوت، يعني متعدد التخصصات. وكنشوفوا يعني دابا على انه ولا الصناعه ديال الافلام والمسلسلات هي اللي ولات الان مرتفعه، ولات كيتم الاستثمار فيها بشكل كبير. اذا هذا الدومين هذا فهو يعني دومين اللي من هنا في المستقبل غادي يولي مطلوب اكثر وفيه فرص ديال الشغل. وي داكشي اللي كاين. دونك شنو تقدري تقولي لنا بعدا على شنو هما الشعاب اللي كاينين في المعهد؟ كاينين بالنسبه للشعب اللي كاينين في لا ليسونس، اللي حيتاش المعهد فيه 3 زون. بالنسبه للشعب اللي كاينين فيه شعبه ديال تكنيك ديماج اي دو سون، وكاينه لا كرياسيون اي لا برودكسيون اونوديو فيزوال. هادو هما الشعب اللي كاينين. يعني كاينين جوج ديال الشعب، شعبة ديال لو تكنيك ديماج دو سون، وشعبة ديال الكرياسيون برودكسيون سينما. دونك نتوما في العام الاول كتقراو داكشي، يعني ترون كومان، كيكون عندكم ترون كومان كتقراو كلشي. بحال وي فوالا، بحال تكنيك ديماج اي دو سون، دو ليماج اي دو سون كنقراو لو سون اي ليماج، كنقراو كلنا. كنقراو الترون كومان، كنقراو بزاف ديال لي ماتيير، ولكن في العام الثاني كنتفرقوا لي سبيسياليتي، كاين لو سون وكاين ليماج. داكور. يعني كيكون عندكم العام الاول ترون كومان، وفي العام الثاني عاد كيجي التخصص اللي كيشوف راسو على فوالا. انه قادر يمشي في لو سون راه كيمشي في لو سون، اللي كيشوف راسو انه كيعطي اكثر في ليماج راه كيمشي في ليماج. اييه داكشي اللي كاين. أه واحد لا كيسيون كتقول لك انه واش لا خديتي ليسونس رياليزاسيون تقدر دير ماستر في ليزيك. كنظن يمكن حنايا بعدا الناس ديال لي سماك يمكن لهم يديروا ماستر في ليزيك. كاين ماستر في ليزيك ديال هادشي ديال الكرياسيون ديال لوديو فيزيوال. ممكن انه كاين كيقراو فيه الناس ديال لي زماك، يعني تقدر تاخذ ليسونس في لي زماك وتكمل في ليزيك. دونك عندنا اللي شنو هما لي كونديسيون اللي كتخص توفر في التلميذ او في هذه باش يدفع لي زماك. وي بالنسبه للكونديدا خاص تكون عنده بالنسبه لاج تكون عنده موان 25 عام، يعني يكون قل من 25 عام.
هذه اول كونديسيون بالنسبه ديال لاج. وبالنسبه داكور. للبكالوريا كاينه الشعبه الاولى ديال تكنيك دو ليماج اي دو سون، خاص تكون بكالوريا سيانتيفيك او لا تكنيك. وبالنسبه للشعبه الثانيه فجميع لي زوبسيون يقدروا يديروا هذيك الشعبه، يعني داكور. الادبي علمي اي يعني الشعبة الأولى اللي هي تكنيك دو ليماج دو سون مفتوحة في وجه العلميين فقط، والبكالوريا اللي كتكون تقنية أو لا بكالوريا مهنية، يعني فوالا. هادو هما اللي مفتوحة في وجههم المباراة ديال الشعبة ديال تكنيك دو ليماج دو سون. وبالنسبة للشعبة اي الثانية ديال كرياسيون اي برودكسيون اي سينما فهي مفتوحة يعني أمام جميع الشعب ديال البكالوريا، يعني أي واحد ممكن يدفع. اي داكشي اللي كاين. بالنسبة للنقطة يعني اللي كتكون مطلوبة باش الواحد يقدر يدفع أو الميزة، كتكون اكثر من اسابيع. يعني أي واحد يعني جايب أسي بيان يعني من 12 الفوق ممكن على أنه يدفع. اي لا موين جينيرال ديال الباك، داك لا موين داكور جينيرال ماشي ديال يعني الوطني باش داكور كتكون يعني شاهد. المعهد ما كيعتمدش على النقطة الوطنية ولا الجهوي، إنما كيعتمد على لا موين جينيرال ديال الباك. باك. شنو الوثائق اللي كيطلبوها عامة في التسجيل؟ شنو لا بروسيدور ديال لا بارتيسيباسيون كيكون في اول حاجه كتعمر واحد الفورمولير سور سيت، لو سيت ديال ليسما كتدخل لو سيت كتلقى واحد الفورمولير كتعمرو، ومن بعد كتاخذ هذاك الفورمولير فاش كتشد البكالوريا ديالك. ديك الساعه كتجمع واحد لو دوسيي اللي كيكون فيه واحد لا دوموند مانيوسكريت، وكتكون فيه لا فوتو ديدونتيتي ديالك ولي كوردوني ولا فيليير اللي اختاريتي. بيان سور كدير يا اما فيليير تكنيك دو ليماج اي دو سون ولا لا فيليير ديال لا كرياسيون لو برودكسيون. يعني فاش غادي دوز الكونكور وكتكون واحد الكوبي من هذاك لو كوريي اللي خديتي داك الفورمولير اللي خديتي، وواحد لا كوبي من سميتو من دا كارت ناسيونال كتكون ليغاليزي، وكوبي ديال لوريجينال ديال الباك، و لي رولفي دو نوت ديالك. داكور يعني داكشي كيكون بحال اللي كيطلبوا في جميع المباريات وصافي، يعني داكشي ريفيو نوت هي هذاك. وداك شنو. بالنسبه يعني للناس اللي غادي تقبل لو دوسي ديالهم كيعيطوا عليهم، يعني كتكون كيتافيشيو في السيت نيت لي ما ليست. كتامن اه كونفوكاسيون يا فيشا سور سيت. يعني كلشي كيتافيشا سيغ سيت اللي لقى سميتو كيجي يدوز الكونكور اكري. فوالا كتمشي كدوز الكونكور اكري. واحد لا كيستيون اختي، فاش قلبت لقيت باللي لوغال خاص تجيب معاك كيلكو كرياسيون بيرسونيل. حنا جاي حنا غادي نهضروا دابا على الكونكور اورال، الكونكور اكري، ومن بعد غادي ندويو على هاد النقطه هادي. بور توا الا كنتي باك بي سي وحاير اونتر دو فيليير زعما رياليزاسيون مزيانه او ماروك. بالنسبه يعني كما قلت قبيله في الاول، فالدومين ديال السينما والاوديوفيزيال هو اللي غادي فيه دابا، يعني ولينا كنشوفوا بزاف ديال الاستثمار في هذا الدومين هذا. دونك يعني كاينه فرص ديال الشغل. غادي نبقاو في الكونكور اكري وتهضري لنا اكثر على شنو المراحل اللي كيدوزو منهم لي كونديدا في الكونكور. اي الكونكور اكري كيكون فيه واحد لو سوجي جينيرال ديال لا ريداكسيون، كيكون يا اما بفرونسي يا اما بعربيه. انت كتختار شنو داكشي اللي كترتاح فيه، واش فرونسي ولا عربيه، وكتكون عنده علاقه بلو دومين سينماتوغرافيك والاوديو فيزوال. يعني ضروري غادي يعطيوك واحد على الدومين، ما يمكنش تمشي دوز ايبروف وما يعطيوكش شي حاجه عندها علاقه بالدومين تكتبها. يعني وكيعطيوك كيعطيوك ان سوجي تكتب ان برودكسيون على سوجي اللي كيكون عنده علاقه بالاوديو فيزيال سينما او اي حاجه، اه وكيعطيوك و... اختيار يعني كتبغي الا بغيتي تكتب بالعربيه ولا فرونسي، يعني ما كاينش هما كيفرضوا عليك شي لغه معينه. كيفرضوش عليك، انت كتختار داكشي فاش كترتاح. داكور. وبالنسبه يعني شنو اخر كدوزو في كونكور اكري؟ كندوزو المات، حنا داك العام فاش دوزنا المات والفيزيك كيكونوا حتى هما بالفرنسي وما كاينش فيهم اختياري، كدوز فرنسي يعني وكدوز داكشي ديال في يعني الباك. كتكتب، يعني كيعطيوك في الاول كتكتب واحد الموضوع عام اختياري باللغه الفرنسيه والعربيه، وكدوزو يعني مات وفيزيك عادي، يعني ومن بعد كدوزو اكزام ديال لا لونغ اونغليز. اييه لا لونغ اونغليز كندوزو فيها، كيعطيونا واحد لو تكست وكنجاوبوا على لي ريبونس اللي كاينين. كيكونوا دي شوا ملتيبل. صافي هادشي اللي كيكون يعني في لو كونكور. يعني بالنسبه لو كونكور للتكنيك
لو كونكور ايكري يعني كيكونوا فيه 3 زيتاب، ان سيجي اي جينيرال، من بعد كيدوزو فيه لي ماتيير سونتيفيك بحال مات بي سي، ومن بعد اكزام ديال لي لونغ اترونجير. هادو بالنسبه للتكنيك ديال ليماج اي دو سون، ولكن بالنسبه للاخرين كيعطيوهم حتى هما ان سيو ريداكسيون، كنظن حتى هما كيدوزو في لونجلي، حيتاش انا ما دوزتش هذاك الكونكور، دوزت ديال تكنيك ديماج. كنظن باللي الكرياسيون كيعطيوهم يكتبوا في موضوع عام في الاول، يعني كيعطيوهم يكتبوا في واحد الموضوع عام، سوا ايوه بالعرب سوا بالفرونسي. من بعد من بعد عاد كيعطيوهم يهضروا على واحد ديال التخصص، موضوع ديال التخصص يكون باللغه الفرنسيه، وعاد الاختبار ديال اللغه. اييه. بالنسبه للناس ديال الاداب، فالناس ديال الاداب ممكن يدفعوا لوبسيون ديال كرياسيون اي ديفلوبمون اي سينما. هذه شعبه مفتوحه لكاع لي برونش ديال الباك. بالنسبه دابا ندوزو، يعني هادو هما لي زيتاب اللي كدوزو نتوما في الاختبار الكتابي. من بعد يعني اللي تقبل راه كيتلونسا سميتو في كيتلونساو لي ليست في السيت انترنت ديال المعهد باش يجي يدوز لوغال. اه دونك لوغال شنو كيكون فيه؟ لوغال كيكون فيه اونتروتيان دوفون ان جوري كدوز، كيكون لجنه تحكيم بحال هكا اللي كدوز. بعدا قبل يعني في ملي كيعطيو لك دوز لو كونكور اورال، كيطلبوا منك تجيب واحد لو دوسي ارتستيك ديالك. هي كتجيب ديك لي طرافو ارتستيك ديالك، سوا دي فوتو دي فيلم درتيهم، شي حاجه كتبتيها، شي اتستاسيون ارتستيك، يعني شاركتي في شي فيستيفال وعطاوك شي اتستاسيون كتجيبها ليهم. المهم شي حاجه اللي كتكون عندها علاقه بلاغ، عندها علاقه بلا كرياتيفيتي. دونك هنا واحد النقطة مهمة بالنسبة للناس اللي باغا تدفع، هي أنه كاين اللي كيسمع بحال هكا خص يجيب واحد لو دوسي ارتستيك، كيمشي كيهز دي فوتو ديال واحد آخر، أولا كيمشي كيقلب على جمعيات كيقول لي سني لي هاد الشهادة ولا هادي راه عندي واحد الكونكور. يعني راه ملي كيجي الكونكور، ملي كيسولوا على داكشي كيلقى راسو ما عارفش شنو يقول، حيت داكشي ماشي ديالو. دونك فوالا. نتيا شنو تقدري تقولي لهم على هاد لو دوسي ارتستيك اللي خصهم يقادو؟ لو دوسي ارتستيك خاصو يكون ديالك، شي حاجه اللي صاوبتيها انت شخصيا، يعني بحيث الا ديتي لهم شي طرافاي ديال شي وحده اخرى ما غتعرفش تدافع على لو طرافاي ديالك، بعدا هذيك ديال الاولى ما تقدرش تدافع على شي حاجه ماشي ديالك، شي حاجه اللي وي ما درتيهاش انت عن حقها ما يمكنش تنجح فيها. وي داكشي. دونك لو دوسي كيكون اوبليغاتوار انك تجيبو، يعني ان اوبليغاتوار تجيب دوك لي طرافو ديالك. ضروري تجيب لو دوسي ديالك. دونك من الاحسن اي واحد دا شي حاجه تكون ديالو، هو اللي دايرها، باش حيت ضروري كيسولوك على داكشي اللي كاين في داك لو دوسي. دونك انت الا كنتي اه سارق داكشي اولا جايبو من شي بلاصه، راك ما غاديش تعرف تجاوب، وغادي تحط راسك في واحد الموقف اللي هو محرج. فوالا. دونك داكشي اللي كاين. شنو اخر يعني علاش شنو كيسولوكم مثلا في لو كونكور اورال، لي في كيسيون اللي الاول كيكونوا؟ في الاول كيقول لك بريزونتي راسك عادي، يعني كتبريزونتي راسك شنو زعما منين اين مدينه، وداك البكالوريا ديالك بشحال جبتيها، واين اوبشن كنتي داير، ديك لي كيسيون جينيرال يعني العاديين. ومن بعد كيبقى يسولك علاش درتي، زعما بوركوا لي سماك، علاش اختاريتي لي سماك مثلا. بحال هاد لا كيسيون هادي كانوا عطاوها لي انا، بحال مثلا شنو العلاقه ديال الفيزيك والمات مع هادشي ديال الاوديو فيزوال. سولوني على داك لو دوسي ارتستيك اللي جبت لهم، سولوني اسئله من هذاك لو دوسي، يعني داكشي اللي جبتي راه غيسولك منه ضروري، ما يمكنش ما يسولكش على شي حاجه من داكشي اللي جبتي. دونك كيكونوا دي فوا دي كيسيون اللي كيكونوا يعني دي كيسيون اللي هما في شكل كيبغيو انهم يستفزوا الانسان باش يشوفوك واش انت يعني قادر على انك يشوفوا لا رياكسيون ديالك، يشوفوا واش انت نفسيا يعني واش متوتر او لا كيفاش الحاله النفسيه ديالك، واش بالعربيه كنقولوا كيبغيو يعبرونا، يعني كيعبروا داك الكونديدا اللي قدامهم. واش نتيا ويسولوني كانوا عطاوك دي كيسيون يعني اللي يكونوا شويه في شكل؟ كانوا يسولوني على واحد لا فوتو كنت خديتها، كنت جبت لهم ان دوسي ديال لي فوتو، حيت انا كنت باغيه زعما ليماج من الاول، كنت كنشوف لا خصني ندير ليماج. صافي جبت لهم لي فوتو، فاش جا كيشوفهم لقى واحد لا فوتو فيها داك البقايا ديال مثلا شي طابله مهرسه، وداكشي اللي كيكون في السطح صورت انا السطح، فيها داك التخربيق اللي كيكون مثلا كيشيط لك
كتهزو كتحطو في السطح، كتلوحو. ما عنده حتى اه. كيف هذا كتحطو انت في السطح. وقلت له هادي، قال لي علاش انت واش كياتيغيك زعما بهاد بين قوسين، قال لي واش كياتيغيك زعما الزبل. سولني هكايا، قلت له انا لاحظت هاد الملاحظه زعما في السطوحه ديال المغرب كتلقى اي واحد شاط له شي حاجه، تهرست له شي حاجه واخا هو ما عنده ما يدير بها، كيطلعها السطح ويحطها في السطح. يعني هذه عند تقريبا الاغلبيه كيديروا هذه القضيه، وانت ما عندك ما دير بهذيك الحاجه كتحطها في السطح. باغ اكزومبل شي طبله مهرس لرجليها، شي كرسي كتحطو في السطح صافي. دونك وصورتها لان شي حاجه مشتركه عندنا وي، كاملين صافي. دونك هذا هو علاش مهم انك هذاك الشيء اللي تكون في ذاك لو دوسي يكون ديالك. يعني اي حاجه صورتيها كتكون عارف انت هي، عارف لا صورتيها وفين وكيفاش، يعني باش كتلقى باش تجاوب. داكشي اللي كاين. بالنسبه للغه، يعني باش كدوزو الكونكور اوغال، فرونسي عربيه شنو؟ صراحه انا فاش بدا سولني بالفرنسي، ولكن انت على حسب داكشي فاش ارتحيتي. يعني كيشوفوا حتى نتايا زعما كيفاش كتجاوب معاهم، ماشي كيشوفوا اللغه باش كتهضر. مثلا ارتحيتي في الدارجه هضر بالدارجه، انا بعدا هضرت بالدارجه باش نقدر نقنعهم، حيتاش خفت لا نهضر بالفرنسي ولا اللغه العربيه ولا شي حاجه بحال هكا ما نقدرش نوصل لهم داك ليدي اللي عندي انا. هضرت معاهم وي. بالدارجه وصافي قنعتهم. دونك يعني المهم تهضر. هو انت يكونوا عندك شي افكار كتدافع عليهم بعدا، ما تجيش خاوي وانت باغي تهضر. يعني واخا تهضر فرونسي ولا ما كانتش عندك شي لما كانتش عندك تكون راسك عامر شويه وعندك مع الدومين وعارف شنو كاين فيه، راه واخا تهضر فرونسي ولا بالونجلي راه ما كاينش فرق. اه، خاصك تعرف تدافع على داكشي اللي عندك في دماغك وصافي، والهدف ديالك الا جيتي للمعهد. دونك الملف الفني شنو ممكن يدير فيه الانسان؟ واش تصاور دي سي دي اللي فيه دي فيديو او شنو ممكن؟ تقدر تجيب دي فيديو ديالك كتصاوبهم، دي فوتو، شي حوايج كتكتبهم مثلا دي شي حاجه انت كتكتبها، مثلا قصص او لا روايات او بحال هكا. تقدر تجيب دي زاتيستاسيون ديالك كما قلت لك، دي زاتيستاسيون ارتستيك. يعني تجيب اي حاجه عندها علاقه بالفن. دونك اي حاجه كديرها عندها علاقه بلار ممكن انك تجيبها و وتزيدها في داك لو دوسي ديالك باش غادي تعطيك فالور. دونك انت ملي كتجيب داك لو دوسي ديالك وكتبريزونطيه قدامهم كيعرفوك على انك انت ديجا يعني عندك واحد لا باسيون بهذا لو دومين هذا ديال لوديو فيزيال. يعني ماشي واحد اللي جا داخل او لا شي حاجه. ومن خلال هذه الفورماسيون اللي باغي دوز في ليزماك باغي تزيد بغيت انك تاميليوري دوك المهارات اللي عندك. داكشي اللي كاين فوالا. بالنسبه يعني القرايه كيفاش كتكون عندكم تما في ليزماك؟ شنو لي ماتيغ اللي كتقراو؟ صراحه داكشي كنقراو ساهل صعيب؟ داكشي صراحه ماشي صعيب بزاف، ماشي صعيب بزاف. الا كنتي كتبغي الدومين راه غيجيك داكشي ساهل. كنديروا لا براتيك في لا كاميرا، كنقراو لانفوغرافي، كنقراو لا بلاستيك. عندنا الفيزيك، لوبتيك، المات، البروغراماسيون في لانفورماتيك، الالكترونيك، تريتمون ديال تريتمون دو سينيال، دي ماتيغ ديال لو سون، لاكوستيك دو سون. المهم هادشي اللي عندنا زعما لا فوتوغرافي، كنقراو حتى لا فوتوغرافي. كنديروا لا براتيك، كنخرجوا كنصوروا هكا دي فوتو، كنقراو على لا كومبوزيسيون ديماج، وكنتعلموا منين كيفاش ناخذوا دي فوتو بروميير اني. دونك يعني عندكم داكشي متنوع، يعني كتقراو يعني داكشي انتريسون صراحه. يعني الانسان اللي كيكون مهتم بلو دومين وخاصه داكشي لي تكنيك، فمن الاحسن انه يجي يقرا في ليزماك، غادي ياخذ واحد الفورماسيون اللي فيها تنوع كبير. وواحد الحاجه كنقراو حتى مع الناس ديال الكرياسيون اي برودكسيون، هما كيقراو معانا. يعني كنقراو دي ماتيغ مشتركين كيكونوا دي ماتيغ اللي نفس كتقراوهم اون كومان معاهم. باش نقدروا نتعلموا اننا نخدموا مجموعين. لان مثلا فاش غادي تخرج للتيران ديال مثلا تخرج سوق العمل، راه ما غاديش تخدم غير بوحدك، راه غتخدم مع الناس الاخراج، غتخدم مع الناس الانتاج، غادي تخدم مع لو سون. يعني خاصك اصلا تكون معاهم من الاول باش تقدر ملي تخرج لسوق الشغل تعرف تخدم معاهم. وما يعني تلقاش تكون عندك. مشكل يعني يعني ما تلقاش مشكل مع ليكيب، حيت الصناعه ديال الافلام او هادشي ديال الاوديوفيزيال فما كتخدمش بوحدك، كتكون واحد لو تيم، واحد ليكيب اللي هي كبيره وكبيره بزاف. كنشوفوا يعني الا كان فيلم او مسلسل راه كنشوفوا في الجينيريك ديالو كنشوفوا بزاف ديال الاسماء اللي طالعه علينا
فهذاك كامله واحد لو تيم يعني اللي كتخدم معاهم، فخصك تكون ديجا كتعرفهم باش ما تلقاش مشكل معاهم في التورناج. اه فوالا. وكنخدموا وكنخدموا واحد لو طرافاي في دوزيام اني، كنخدموا مجموعين. داكشي علاش كنبقاو كنقراو مجموعين باش كنتفاهموا، باش كنكونوا بيناتنا دي جروب. ملي نجيو للدوزيام اني ما نلقاوش مشكل في لي جروب، يعني غنلقاو مع من غنتفاهموا. بالنسبه للباك، واش ضروري يكون جديد، او لا يعني كيتقبل حتى اللي عنده باك قديم او لا؟ كيتقبل اللي غير اللي عنده باك جديد، ما يمكنش يكون عندك باك قديم ديال 2 يعني يعني مثلا اللي عام. غادي مثلا الكونكور ديال هذا العام هذا، غادي يتقبلوا اللي عندهم باك 2020 وباك 2019. وقيلا عندها مشكل ديال كونيكسيون. دونك بالنسبه للباك فهو كيتقبل ديال 2 الاخرى. دونك هذا العام هذا غادي تكون يتقبل ديال باك 2000 2020 و 2019. اييه، غيتقبلوا غير هادو ديال اللي عندهم فيه عامين، اما باك قديم ما يمكن. دونك هذه يعني بالنسبه للناس اللي كانوا يسولوني واش باك 2015 او لا شي حاجه ممكن يتقبل. دونك ما غاديش يتقبل. دونك باك 2020 2019 بالنسبه لهذا العام هذا. اييه وبالنسبه نتوما يعني كتقراو، ما كتقراوش ليسونس فوندامونتال انما كتقراو ليسونس بروفيسيونيل. دونك واش ممكن شي حد مثلا اللي يكون ديجا عنده ديبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي او شي حاجه في خدام، سواء من لو بي في تي ولا البي تي اس او هذه، ممكن يجي يدفع ويقرا معكم تروازيام اني تما يكمل ليسونس بروفيسيونيل معكم. ما عنديش فكرة على القضية هذه، ما عنديش فكرة عليها صراحة، واش تقدر تكمل فيه ولا لا. ما عنديش فكرة على واش تقدر تكمل. داكور داكور. دونك نتوما كتقراو تما ليسونس بروفيسيونيل، يعني كيكونوا دي ستاج. فوقاش كيكونوا عندكم لي ستاج عندنا دي ستاج في دوزيام اني، في الاخر ديال دوزيام اني، وعندنا ستاج في تخوازيام اني اللي هما اوبليغاتوار، خاصك ضروري تمشي ديرهم وتجيب لي زاتيستاسيون للاداره. ولكن انت نورمالمون بما انك في هذا الدومين خاصك تكون كدير بزاف ديال لي ستاج ودير بزاف ديال المعارف في الدومين، لان يعني فاش غادي تحتاج اي حاجه في الدومين، واصلا كما قلت لك كتخدم ايكيب، يعني خاصك تكون كتعرف بزاف ديال الناس، وباش تعرف الناس و... خاصك دير دي ستاج، وباش اصلا تشد كما قلت لك الحرفه في الاول المهنه ديالك، خاصك دير لي ستاج بزاف، خاصك تخرج لسوق دونك الشغل تعرف. دونك تعرف يعني كيكونوا عندكم دو ستاج اللي هما اوبليغاتوار في الدوزيام اني وفي التروازيام اني، يعني هادو اوبليغاتوار. ومن بعد ممكن على انك يعني انت الا بغيتي تشد في الدومين مزيان تمشي تخرج ودير دي ستاج مع فين ممكن، يعني نتوما فين ممكن دير دي ستاج نتوما دابا؟ حنايا كنديرو في لا اس ان ار تي، في دوزيام، في سميتو في دي سوسيتي دو برودكسيون، في يعني دي هكا، في دي يعني تورناج، كاين نتوما دي تورناج. يعني نتوما دابا يعني مفتوح لكم المجال في اي بواط برودكسيون، اي اذاعه، اي حاجه ممكن انكم تمشيو وديروا دي ستاج، حيت نتوما عندكم داكشي تكنيك اكثر. اييه، انا باش تعرف الحاجه خاصك تمشي وتشوفها وتشوف لو ماتيريال باش كيخدموا، تعرف اكثر معلومات جديده، باش لان ماشي غير داكشي اللي كتقراه هو اللي غادي تلقى قدامك فاش غتجي تخدم. راه ضروري غتلقى شي حوايج جداد، وباش غادي تعرف دوك الحوايج جداد خاصك تكون ديجا مشيتي درتي دي ستاج. دونك اللي مهم اكثر هو انك تخرج ودير يعني دير واحد لو ريزو ديالك، باش ملي كتخرج كتلقاك انت ديجا دوزتي دي ستاج وعندك واحد لو ريزو، يعني درتي واحد المعارف ديالك انت اللي في الدومين، اللي تقدر انك يعني من بعد التخرج دوز معاهم دي ستاج او في نفس الوقت تقلب على خدمه معاهم. هذا هو الهدف من لي ستاج. دونك الانسان ما يعتمدش على الفورماسيون بوحدها وداكشي اللي كياخذ يعني غير في الانستيتي، ولكن يخرج في دي ستاج ياخذ ليكسبيريونس، باش يقدر انه ملي يتخرج يكون عارف يعني يجمع ما بين الفورماسيون وما بين البراتيك في الدومين. اييه، واخا كنديروا لا براتيك في الانستيتوت، ولكن ما كافيش، يعني خاص مش ضروري تمشي دير ماشي بحال باش الاخر شي تقدر تورناج او شي حاجه وشفتي داكشي يعني اون ديريكت. قالت تبقى. لك ندى، قالت لك شنو حطوا لكم في الماط وفي البيسي يعني في الكونكور يكري؟ بالنسبه للفيزيك كانوا حطوا لينا داكشي اللي عنده علاقه بلوبتيك، لي لونتي، لان لا كاميرا بيان سور راه فيها دي لونتي،
يعني هذه حاجه منطقيه، يحطوا لك شي حوايج بحال هكا. وبالنسبه للمات حطوا لينا داكشي ديال الباك، يعني دي فونكسيون، داكشي ديال لي سويت نيميريك، داكشي اللي كانوا يحطوا لينا. دونك يعني في الفيزيك كيعتمدوا اكثر على داكشي ديال لي لونتي وداكشي اللي عنده علاقه يعني اللي كيكون قريب شويه للدومين ديال الكاميرات وداك التخربيق. بالنسبه يعني كما قلنا على انه الكونكور ايكري كيكونوا فيه 3 زيتاب. كيكون موضوع عام، وكيكون من بعد كدوز في دي ماتيير ساينتيفيك اللي هما ماط و بي سي، ومن بعد في ليطاب الثالثه واللي هي الاخيره كدوز ان اكزام ديال لونجلي ديال لي لونغ اترونجير. واللي داز من الكونكور ايكري فهو كيخرجوا لي ليست في لو سيت اوفيسيال ديال لي زماك، وكيكونوا فيه لي ليست ديال الناس اللي تقبلوا باش يجيو يدوزوا الشفوي. الناس اللي غادي يجيو يدوزوا الشفوي كنعاود نقولها مره اخرى، ملي تجيب داك لو دوسي ارتستيك ديالك من الاحسن يكونوا فيه الاعمال ديالك انت، يعني انت تكون داكشي ديالك انت اللي مصور، انت اللي داير داك الفيديو، انت اللي كاتب داكشي. حيت ملي غادي يسولك هذاك السيد اللي في الجيري راه ما غتعرفش باش تجاوب لما كانش داكشي ديالك. اييه. بالنسبه قالت لك بوغ موا ايكونوميست فين غادي ندوز، يعني دوز حتى اللي سبيسياليتي ديال كرياسيون اي برودكسيون، حيت هي اللي كتقبل جميع الشعب. حتى يعني ممكن حتى هما حتى ليكونومي ما يمكنش يدفعوا التكنيك دو سون ديماج، حتى هما دي لا ما سونتيفيك. لا ما دايرينش ليكونومي، ما صراحه ما معناش حنا في ليكونومي، ما عرفتش دونك واش محسوبين دونك على لي. واحد حتى هما نورمالمون حتى هما دي سونتيفيك، يعني ممكن على انهم ممكن عليهم انهم يدفعوا لهاد البرونش هادي. ممكن. صراحه ما عنديش فكره على هذه القضيه. دونك لي زيكونوميست راه هما حتى هما غيدوزو فحال الناس الاخرين. الا دفعتي التكنيك دو ليماجي دو سون راه غدوزو موضوع عام تكتبوا في موضوع عام اما فرونسي ولا بالعربيه، وغدوزو في ماطوب بي سي وفي لونجلي. يعني ما كاينش فرق يعني بين لي زيكونوميست وداك. بون كوراج. دونك دونك في الاختبار الشفوي يعني كيحاولوا يلعبوا يعني اكثر على الكوتي مونطال في بسيشيك، باش يحاولوا اه. يشوفوا يعني الانسان يعني واش قادر على انه ياك. يكون كيشوفوا البيرسوناليتي ديالك كيفاش دايره. بالنسبه للشعاب الادبيه فهما يعني اولا كيدفعوا عندهم الحق يدفعوا غير البرونش ديال جيستيون ديال كرياسيون اي سينما. وهما كيدوزو في الكونكور اكري، كيتعطاهم في الاول يكتبوا على موضوع عام، يعني يشوف السيجي اللي غادي يحطوا لك في ذاك الموضوع. حتى هو كيكون اختياري، يا اما تكتب باللغه العربيه ولا بالفرنسيه. من بعد في ليطاب الثانيه كيعطيوك على انك تكتب في موضوع على التخصص، يعني موضوع عنده علاقه بالاوديو فيزيوال بالسينما، يعني شي حاجه اللي هي عندها علاقه بالدومين، ولكن كتكتب باللغه الفرنسيه، يعني ما كيكونش اختياري. بالنسبه للشعبه ديال كرياسيون ديال لا كرياسيون. دونك ومن بعد كدوزو اختبار في اللغه الانجليزيه. بالنسبه لهنايا شفت واحد لا كيسيون على حساب ليكونومي، هما ما كيقراوش الفيزيك والمات، يعني ما كنظنش واش كيدوزوا ما هذيك كيقراوش السبيسياليتي. فيزيك. لا، حيت حنا كندوزو في الفيزيك والمات. دونك ممكن على انهم يكونوا هما حتى هما مفتوح لهم يدفعوا غير في البرونش غير. الثانيه ديال الكرياسيون. اه. حيت نورمالمون في البرونش ديال تكنيك ديماج دو سون كيدوزوا الفيزيك في الكونكور. شحال قالك شحال بين الشفوي والكتابي في المده، يعني شحال ديال المده بيناتهم؟ كنتي واقيلا كانت شي سيمانه، ولا ما عقلتش صراحه بالضبط في وقتاش ما بين لي ريزولطا والكتابي، ما عقلتش صراحه بالضبط في وقتاش، واش ونقطه شهر ولا ما دونك عقلتش. نقطه اخرى اللي كتكون مهمه هي انه في الكونكور كيجيو بزاف ديال لي كونكور في وقيته واحده. دونك انت ممكن اه. على انه الانسان يكون دافع بزاف ديال لي زيكول وردوا عليه بزاف ديال لي زيكول،
من نهار الكونكور خصو يختار. يعني نختار واحد. غتمشي غدوز وحده، دونك هذيك كتكون يعني حتى هي شويه فيها شويه المغامره. يعني انت عاوتاني كتشوف لا باسيون ديالك شنو باغي. دونك حتى في لي زماك جو بونس حتى هما كيدوزو يعني في نفس النهار مع لي زوتر زانستيتو. ما عرفت الصراحه، ما عقلتش واش كنا دوزنا في نفس النهار ليكري ولا لوغال، ما كنتش عاقله. يعني دونك هذه حتى هي نقطة مهمة باش الإنسان ملي غادي يكون دافع لشي حاجة، داك صراحة كيكون صعيب على أنك تختار. يعني كيكون الإنسان آه، سي واحد الدري يزيد قال لك راه لي زماك ليسونس فوندامونتال ماشي بروفيسيونيل، دونك يا با دو باسخيل في تروازيام اني. دونك واش فوندامونتال ولا بروفيسيونيل؟ صراحه انا فاش قلبت وشفت في سيغ انترنت لقيتها زعما بروفيسيونيل كيما لو ديبلوم اللي كيعطيو بروفيسيونيل. دونك هنا يزيد القادري يعني جو بونس حتى هو يكون عنده ديري كيقرا تما ولا شي حاجه. قال لك على انه يعني كتكون ليسونس فوندامونتال ماشي بروفيسيونيل. دونك شكرا على هذه المعلومه يزيد. دونك بما انها ليسونس فوندامونتال فما يمكنش على انه شي واحد انه يجي ويقرا ويدخل يقرا في تروازيام اني. دونك فوالا الا بغيتي تقرا في لي زماك فخصك تدخل من الاول، من بروميير اني وانت غادي وكتقرا في تما. شنو بقى لينا ما دويناش عليه؟ دوينا على الكونكور ايكري، الكونكور اورال. دونك اللي عنده شي كيستيون بغى يعرف اكثر على المعهد يحاول يطرح الكيستيون ديالو دابا باش نجاوبوا عليها. دونك فوالا خص يكون ان باك ديال 2 ans الاخرى. لا نوت خصها تكون اسي بيان الفوق، يعني من 12 الفوق باش تقدر تقبل. الكونكور اورال كيكون فرونسي فوندامونتال. جي ما ليسونس اون 2016 بريمير برومو. دونك يزيد حتى هو ديجا قرا تما في لي زماك، عنده ليسونس تما ديال 2016 بريمير برومو. بغيت ندفع المعاهد بجوج، ايزيك و لي زماك. وبغيت نعرف واش الا عيطوا ليا بجوج ممكن ندوز الكتابي ديالهم بجوج. دونك كيبقى على انه فوقاش غادي يجيك لا دات ديال الكونكور ايكري. دي فوا كيجيو بزاف ديال لي زيكول في نهار واحد. دونك الا جاك لي زماك مع لي زيك مع شي ايكول اخرى، ديك الساعه كيخصك تختار، ما يمكنش دوزهم بجوج في دقه واحده حيت كيكونوا في نفس الوقت. دونك اللغه الفرنسيه قلتي لي في الكونكور اوغال يعني ما كيكونش ما كيحقروش على هذه القضيه هذه. يعني ممكن انك تراوغهم شويه وتهضر بالدارجه بالعربيه. اه. Oui, Yazid قال لنا بلي le domaine du cinéma n'a aucune relation avec le marché du travail. C'est un choix artistique avant tout qu'il faut assumer. Les MAC n'est pas un choix pour celui qui veut éviter la faculté. بطبيعة الحال يعني الواحد ملي غادي يجي يقرا في واحد الدومين الا وكتكون عنده واحد لا باسيون من قبل. يعني ما غاديش تجي ديرها غير باش ديرها، مي كتكون انت ديجا عندك واحد لا باسيون بالدومين ديال لودوفيزيال بالسينما بالكرياسيون دو كونتوني يعني اون جينيرال. فكتجي انت يعني ديجا انت جاي لي زماك باش تجي باش اميليوري دوك لي كومبيتونس اللي عندك. راه داكشي علاش حتى هما يعني كيطلبوا لك داك لو دوسي ارتستيك. يعني راه ماشي عابه كيجيو كيقول جيب دوسي ارتستيك، انما باش يشوفوا انت واش عندك يعني ديجا عندك واحد لا باسيون بهذا لو دومين هذا. فيعني اي واحد يعني كيعجبو لو دومين ديال السينما ولا لوديوفيزيال
فكيكون كاين لي زماك، يعني هو المعهد اللي كيكون في هاد المهن ديال السمع البصري. وجدان قالت لنا faire du cinéma en général c'est prendre un risque, c'est une aventure. راه اي دومين درتي راه كتاخذ فيه الريسك وكتكون اون ادفونتير. دونك اون افونتور. دونك انت هذا هو علاش كيخص تكون لا باسيون. فملي كتكون لا وي باسيون كتاخذ واحد لافونتور في واحد الدومين، فكتقدر تعطي فيه. دونك كيكون القرار انت واخدو ديالك، انت اللي واخد داك القرار، والدومين عاجبك، فكتحمل العواقب. يعني كتقرا من بعد راه انت غتقلب على راسك. ياك لبنى؟ هادشي اللي كاين، يعني خاصك الا درتي شي حاجه تكون كديرها عن حب دونك وكتبغي دابا تمشي فيها مزيان، سورتو لو دومين ديال لو سينما، حيت واحد لو دومين اللي هو فني، خاصك تكون كتبدع فيه بزاف باش تقدر ديرو، باش تقدر وي تكمل فيه. وي ودومين اللي كيكون اللي كبير بزاف، يعني واحد الدومين اللي فيه بزاف ديال التخصصات، فيه بزاف، يعني فيه بزاف ديال التفرعات. اه شنو قال لنا يزيد؟ قال لك malheureusement le concours n'est pas très sélectif malgré l'exigence du dossier artistique, contrairement au concours de l'ISADAC par exemple. دونك يعني الانسان ماشي ضروري على انه تكون ليكزيجونس او شي حاجه في كونكور. فانا فانا كنعرف بانه غادي ندفع لشي حاجه الا وعندي واحد لاباسيون بها. ولكن هذا ما كيعنيش على انه كاينه واحد الفئه ديال الطلبه اللي كيكون غادي نديرها غير حيت بغيت نديرو وصافي، فهمتي؟ دونك parce que ça influencera tout le monde de vie, ta façon de penser, ton intellectuel. وي داكشي اللي كاين وجدان. دونك لو دومين ديال لودوفيزيال السينما، فهو كتكون اون كونتاكت، يعني داك لو ترافاي ديالك كيعكس الصوره ديالك انت. يعني الناس ما كيشوفوكش نتايا اون طونكو بيرسون، مي كيشوفوا داك لو ترافاي ديالك. يعني داك لو ترافاي فهو كيعكس لا بيرسوناليتي ديالك، كيعكس يعني المستوى ديال الفورماسيون والمستوى ديال الاكسبيريونس اللي عندك. دونك لبنى، شنو تقدري تزيدي تقولي لنا على لو دومين، على المعهد؟ صراحه تقريبا قلت لكم كاع لي زانفورماسيون اللي كاينين بالنسبه للانسكريبسيون ولي كونديسيون اللي كاينين. وكما قلنا الدومين ديال السينما فهو واحد لو دومين اللي تري انتريسون، واللي كيبغيه هو اللي يقدر يدير لو دومين باش يقدر يكمل فيه، وهادشي اللي كاين. وي دونك كما قلنا يزيد، كنشكرو بعدا على لي زانفورماسيون اللي عطانا. فالانسان ما يجيش على انه يبغي يدخل المعهد غير حيت صافي ما لقى ما يدير، او لا بغى ايفيتي لا فاك. وانما هاد لو دومين هذا فهو اول حاجه خص تكون عندك لا باسيون بالدومين، لي كاميرا، بالمونتاج، يعني تكون عندك واحد الدرايه شويه ولا باسيون بالدومين ديال لودوفيزيال، باش انت غتجي لي زماك، غتجي غتلقى ذاتك في هذا لو دومين هذا. غتزيد غتاخذ من ليكسبيريونس ديال دوك لي بروف اللي عندك تما، مع دوك الناس اللي كتلاقى معاهم تما، باش ملي كتخرج وانت عندك فورماسيون اللي هي تيوريك، وكيتكون عندك دي ستاج اللي خديتي فيهم ليكسبيريونس في التيران، في براتيك، باش ملي تخرج تقلب على خدمه كيكونوا البيبان مفتوحين ليك. وحتى الا ما ايوه لقيتيش خدمه، فكتقدر انك انت كتصنع راسك بداك الشيء اللي عارف في داك الدومين، كتقدر دير شي حوايج اللي ما تبقاش غير مريح. هذا هو لافونتاج اللي كاين في هاد الدومين، يعني تقدر دير شي حوايج ديالك نتايا بيرسونيل، واخا ما تلقاش خدمه تقدر دير شي حوايج نتا ديالك، زعما وي تكريي فوالا، شي حاجه. يعني نتايا اون طونك خريج ديال هذا المعهد هذا، يعني ممكن على انه انت كتكون عندك خبره، يعني كتكون عندك خبره في لو سون، في ليماج، في المونتاج، يعني كتكون عندك واحد التنوع اللي ممكن انك انت دير شي بروجي ديالك في هادشي ديال لودوفيزيال. يعني ما تسناش انت ديما تخدم عند الناس، مي ممكن على ان تكون عندك الانيشيتيف ودير ان بروجي ديالك يعني في هذا لو دومين هذا.
او كما قلت لك حنا كنقراو تقريبا اونصومبل، كنقراو في بروميير اني دي ماتيغ مشتركين، يعني كنكونوا عارفين شنو كاين في الاخراج، شنو شويه من الانتاج، شويه من لو سون. بحال انا ايماج كنعرف شويه شويه في هاد الحوايج. يعني كما قلتي ملي تخرج تقدر دير نتايا شي حاجه ديالك بوحدك، لانك عارف لي دومين الاخرين واحد شويه شويه، دونك راه تقدر دير شي حاجه بوحدك. وكيكونوا عندك حتى يعني هضرنا قبيله على لو ريزو ديال يعني تكون عندك واحد لو ريزو ديال الناس اللي كتعرف في لو دومين، باش حتى الا بغيتي دير شي حاجه ديالك ما كتلقاش مشكل، يعني كتلقى واحد ليكيب مع ما غادي تخدم. اي داكشي اللي كاين. دونك بون كوراج لكاع الناس اللي كيفكروا على انهم يدخلوا ويديروا هذا لو دومين هذا. فالحاجه المهمه هي انه تكون لا باسيون، يعني حيت هاد المهن هادو كيبغيو تكون عندك واحد النظره فنيه، يعني تكون كتشوف دوك الامور بواحد تشوف دوك الامور بواحد النظره اللي ما يقدرش يشوفها اي واحد. مثلا انت كمخرج او شي حاجه، فكيخص تكون عندك واحد النظره اللي هي فنيه لذاك السيناريو او لذاك لي سين اللي غادي تحط. يعني خصها تكون عندك واحد النظره فنيه وابداعيه. وي داكشي اللي كاين. دونك لو دومين ديال لودوفيزيال يعني كيتقرا كاين كما كنتي قلتي لي قبل انه كيتقرا حتى كاين في ان سونتر في ورزازات اللي كيقراو في هادشي، اللي كيقراو فيه هادشي ديال لودوفيزيال. هو تابع لو في بي تي. اس ام سي. ويعني تابع لو في تي كاين شي سونتر في برشيد حتى هما كيقراو هادشي ديال الاوديو فيزيوال مونتاج. كاين كاين في البي تي اس حتى هما كيقراو عندهم برونج ديال الاوديو فيزيوال. دونك اللي ما قدرش على انه يعني اللي كيعجبو هذا لو دومين وما قدرش يتانتيغرا في ما قدرش يتانتيغرا يعني في لي زماك، فيعني كاين دوطخ سوليسيون. كاين المعهد اللي في ورزازات هو تابع لو في بي تي، كاين البي تي اس، كاين حتى في كاين حتى دي سونتر اللي تابع ديال لي ستيال اللي فيهم هاد لي تكنيسيان سبيسياليزي اون اوديو فيزيوال. الموضوع اللي كنهضروا عليه هو المعهد العالي اللي في لي مهن زماك، السمع. مهن السمعي البصري والسينما. دونك كنهضروا على كيفاش ممكن تانتيغرا في هذا المعهد هذا. كاين اللي نصاف قالت لنا وجدان، كاين اللي نصاف في مراكش. دونك وكاين لي الانسان اللي نصاد في بريفي. كازا. وي وكاينين عاد كاينين معاهد اللي كيكونوا بريفي يعني كتخلص شهريا. دونك حنا اليوم كنهضروا غير على اللي هما بيبليك ويقدر انتيغرا فيهم ليتيديون. دونك كاين بليزيور شوا الا ما يعني اللي كيكون عنده لا باسيون بهذا لو دومين وكيقول لك على انه انا يعني كنشوف راسي باغي غير لي زماك وباغي نكمل في هذا الدومين، فكاين دوطخ سوليسيون. الا ما قدرتيش تقبل هنا دونك دفع. كاين البي تي اس، كاين في ليستيا، كاين كما قلنا في لينصاد ديال كازا. دابا قالت لنا وجدان في لينصاد ديال مراكش. دونك الانسان خصو يقلب وي فين كاين. ما لقى برونش ديال لودو فيزيال يدفع. كاين لو شوا وي. داكور يعني هادشي هو اللي عندنا اليوم على لي زماك. يعني كنظن هضرنا على كاع لي بوين اللي هما مهمين. هضرنا على الكونكور اكري، على الكونكور اورال، لي كونديسيون داكسي. يعني هادشي اللي كاين اليوم في هاد لو لايف هذا. شكرا لبنى اللي حضرتي معنا وعطيتينا تقاسمتي معنا هاد لي زانفورماسيون على المعهد. كنتمناو لك التوفيق وبون كوراج ان شاء الله. كنتمنى انهم يكونوا استافدوا معنا في اللايف. قال لك بالنسبه لهاد السنه هذه ما كنظنش غادي يديروا مباراه الولوج. لحد الساعه ما كاين حتى شي خبر كيقول هاد الهضره هادي، او لا ما كاين حتى شي حاجه رسميه. دونك ملي غتكون شي حاجه رسميه راه غادي تبوبليا سواء في السيت انترنت ديال لي زماك، سواء في السيت ديال الوزاره. دونك لحد الان لي زيكول اللي تحيد لهم اللي ما بقاش فيهم كونكور اكري وما بقاش فيهم الانتقاء راه هما كاينين عندنا في لاباج، ممكن تدخلوا تشوفوهم. لي زماك ما كاين حتى شي خبر كيقول بانه غتحيد الكونكور او المباراه. دونك يعني ديما تبقاو تشوفوا شي حاجه اللي هي رسميه. واش كاين الحل الجامعي في لي زماك؟ لا، ما كاينش الحين جامعي في السماك. دونك النظام ديال الدراسه هو نظام خارجي. يعني الناس اللي كيكونوا جايين من مدن بعيده فممكن يدفعوا الحي الجامعي اللي كاين اللي كيدفعوا ليه كاع الناس. كاينين هذا ثلاثه السماك. كاينين ثلاثه ديال الاحياء
كاين الحي الجامعي مولاي اسماعيل والحي الجامعي السويسي، وكاين الحي الجامعي ديال اكدال اللي هو خاص بالبنات. وبالنسبه حتى المنحه، حتى المنحه فهي ما كايناش منحه كيخصها المعهد يعني ديالو، وانما كاينه منحه ديال التعليم العالي. ممكن اي واحد يدفع ليها، اي واحد يدفع ليها الا توفر فيك الشروط راه كتقبل، ما توفروش راه الغالب الله. صافي. دونك الناس اللي كيكونوا كيفكروا انهم يدفعوا للحي الجامعي، فكيخصهم يوجدوا رقم بكري، حيت فيه واحد المجموعه ديال الاوراق يعني يعني واحد الجرجيره صراحه. بزاف. دونك هذا هو السيجي ديالنا اليوم، كنعطينا كاع لي زانفورماسيون. شكرا مره اخرى لبنى، وشكرا لكاع الناس اللي طرحوا دي كيستيون، وشكرا ليزيد اللي عطانا اللي صحنا المعلومه وقال لنا باللي هي ليسونس فوندامونتال. دونك الله يعاونكم، ونتلاقاو ان شاء الله نهار الخميس. غادي يكون لايف ان شاء الله على لي زاداك، فنتلاقاو نهار الخميس ان شاء الله. الله يعاون، وشكرا لبنى. يعاونكم. شكرا. نعم.